قبل شفنا أو سمعنا رد للشاعر محمد المظلي. هل رديت لغير المظلي بأي شعر تاني لأي واحد من الشعراء دي؟ رديت. لمنو؟ رديت للشاعر المصري هشام الجخ. كان في حاجة خلتك ترد يعني؟ والله أنا بس بسمع القصيدة ويعني أنا عموما الرد ممكن يكون إنه القصيدة نوعا ما استفزتني، بحيث إنه يعني الشاعر بيكتب القصيدة وطيب وين الرد حق الحبيبة يعني؟ أيوه. فليه ما يعني أنا برد بلسان الحبيبة. أنت جسدتي دور الحبيبة في الرد يعني. فبس برد بلسان الحبيبة بحيث إنه يكون في توازن يعني. جميل جدا. إحنا ممكن نسمع الرد هشام الجخ. القصيدة اسمها ما تصدقيش، ممكن أقول جزء منها. ممكن. هو بيقول أنا عندي ركن بحط فيه كل الحاجات، كل القصايد والألم، كل البنات، جيت أركنك جواه رفض وما كفكيش، فما تزعليش، وإن جم قالولك إنه مش باين عليه أثر الفراق وإنه مش بيجيب في سيرتك وإنه عادي، ما تصدقيش. أنا أصلي طبعي قعود وبكتم جوا مني، مش فاكرة نانا وجرحها كان بان عليا بعدها، الناس تشوفني تقول حجر ولا توجع ولا تكسر، زي الجبل ما بينحنيش، فما تزعليش. أنا لما سبتك كل حاجة تغيرت، ريحة الشوارع والدكاكين القديمة والبيوت، وكأني ببدأ من جديد رحلة حياتي أو بموت. حسيت كأني نهيت حياتي خنقتها، أنا كنت متخانق معاكي وقتها، ما كنتش أقصد أقول لك امشي ما ترجعيش، بس انت كنت صغيرة ما فهمتنيش، وإن جم قالولك إنه مش باين عليه أثر الفراق ما تصدقيش. تقريبا كده يعني. رديتي عليه بشنو؟ بقول قلت أصدق كلامهم ولا حتى ما صدقوش، إيه فارقة يعني؟ حبك في يوم لو كان حقيقي ليه الوعود طلعت فشوش، أصدق كلامهم ولا حتى ما صدقوش، إيه فارقة يعني؟ حبك في يوم لو كان حقيقي ليه الوعود طلعت فشوش. أنا كنت لسه صغيرة بس أنت عارف إني عقلي من يومها كان يوزن بلد، وأنا كنت بقيالك سند، أنا كنت لك بيت وبلد، أنا كنت باقية للأبد، أنا قلت لك اغلط براحتك برضو باقية، إلا الغلط ده ما تقربوش، لكن أصريت تغلطوا، مش قلت لك أنتوا الرجال ما بتفهموش، أنا قلت لك أنا ضلعك الأعوج ضعيف بشوش عليه ما تكسروش، لكن أصريت تكسروا، مش قلت لك إن الرجال ما بيرحموش، أنا قلت لك اجرح براحتك إلا قلبي ما تجرحوش، لكن أصريت تجرحه وحتى جرحه ما كفكوش، حطيت غرورك فوق لجرحي وأنا كنت بصرخ من الألم، أنا كنت بصرخ من الألم، طب كيف صراخي ما تسمعوش؟ لو قلنا اتصميت في ودنك، طب وجعي حتى ما حسيتوش؟ حبك ده إيه ده يا قاسي قولي، أسهل طريق ما تكملوش. أنا عيني ورمت من البكا، أنا عيني ورمت من البكا ودموعي نشفت من البكا، قلبي اشتكى عظمي اشتكى جلدي اشتكى حتى الضفاير والرموش، أنا لسه شايفاك حاجة مني، أنا لسه شايفاك في الوشوش، شوف كم سنة دول ضاعوا مني وأنا لسه حطاك في الرموش، القلب موجوع جوا مني ومركبة الوش البشوش، وكمان بنانا بتقارني، طب نانا ماتت وانا مت برضو يا خلقي والله بزياداكم ما تذبحوش. نانا بنتي جميلة حبة، لا نانا بنتي جميلة خالص، نانا بنتي محجبة وانا في الحجاب مش يعني خالص، نانا بنتي مرتبة وانا فوضوية والله خالص، بس نانا ما حبيتكش إلا أنا كان حبي خالص، قارن براحتك ولا جرح في الكلام، ما مشيت خلاص أنا من زمان من غير سلام، سوق فيها ويوجع ما انت عارف مش من طبايع الانتقام، بس أقولك حبك يا قاسي حتة مني، لبساه توبه ما بقلعوش، ويا ريتني أقدر أقلعه ويا ريت لو أقدر أقطعه وأوزعه على الغلبانين، لكن حرام إيه ذنبهم ده حيعموا تاني ما حيشوفوش. عايز أسألك قلبي إيه أخباره قولي، مش ناوي لسه ترجعه ولا أقولك
خليه معاك ما عايزهوش. لكن وصية صغيرة، بالله عليك تطفي نار وما تحرقوش، بالله عليك تطفي نار وما تحرقوش، بالله عليك تطفي نار وما تحرقوش.